تقصير موغني ظلي هلا التمقذيث يوذان باش أزرن صغل قربان يفنان نشهلا ذي الفرز تاي غزين ذقوال ليون. أني ضاع تقصير مكشاسي قرون ان بو سبيسيال تسمى ثوسيت الفرح تمقرانث الفرح لان ميران ولا غير نغ العيد، عيد وطني جزائري كل فرحني سعيد نيس وشي ناس الحس دمقران تسمى تغوسين لا ترجع دي الفرح دمقران دو سيغي وكنا شنو داكي وكنا من لا البوبليكينو وفرحه غاطس من لا داكم داكلو ماسينيسا يوني حمل غاطس بارطاجي غيس البلاطو السلامة البوبليك ندي عجبوني ندبوي غاساكا. تقصير ثاني خفو سكواس ماشي متقصير كلاس حضرن ذي فنان مقرن يتواسنان استغنايين أغفى دعان يوذان يلان. C'est différents chanteurs, Kabyle, Chaoui. Ça a été très bien animé. On vous remercie. On vous dit à tous les berbères du monde. سير زينو ثمانية غتحضر ثم غرامتاي نحتفل سينار سمازيغ ترتسم ويزوا سنس ونفرحاس الحمد لله. المناسبة ثايا سنيني اسبلوس يحلان اسبلوس يلها اسبلوس في مزيغن في جزائريين الكل. وسنزرا يفنن نسلا بلي ماسينيسا يفنن نغنو سيد نحضر راسن ونزها لاباس لاباس هذيك كيتشن الاهداء يما يما ذا يثملول بصفة عامة الجهة الغشاويين للقبائل ربهني هنا وهني منا ان شاء الله وذي هنا الجزائريين كامل. تمغراي يموغن وذقت تواوين تغناين في مزيغن هلا التعاذي وبضايل الفرح إذن يوذان سوسيرم القدن وسان وزهان يضان. لور لور ديال الراس مكايناش موعيغ تنور خلاص او فنان ماسيني تنقيم ديما ذوك غير موراس ذوك غير ايش مول تيلي كران غاتيش تنجيو سين تنمهالت مخام مدالن نيغ مدالن يم خلافن تمخناشي يمينه الزلف لما يمينه مرحبا يسن الزلف لا مرحبا اشني غير ان شاء الله تنميرت قبل العرض النغط شويتاي تيكلت في السنت وسيد اسكواس اعدان اسكواس اعدان لانه ثلاي في تغاوسي وين اسكواس نرني انه ثلاي في تغاوسي وين هي ذا خاطر خمايا متعدد القاع المتعدد النشاطات يعني ديما تيلي ذي اتعاد سمك ذي كل ثيكلت سلحاج تيلان قن يخص غير ودالن يخص قن غير النشاطات هي خصنا تثلاي قلي فمتى النشاطات قلنا تجيهنت تقريب ديما وخمايا قاع متعدد النشاطات. أولين الساعة أسبوع الزول في اللاون أسبوع مكاس صحت لها إن شاء الله. أوني غير باك اللي حفظ كعاد لا غير ما شنو صافي شنو خاطر نجيو الدار مرت الدار هاي مرحبا يسلم شكل مميت كما وسي الدنيا تشكو دوسي شغل نجيو شكو تامورتنا شكو ماثنا صح تنميرتنا. القاع المتعدد النشاطات la salle polyvalente تشمل صافي ديس نشاط متعدد كل شيء ديس النشاط الفني ديس فنون التشكيليه الاشغال اليدوية ديس نشاط علمية ديس نشاط العلمي ديس الاعلام الالي ديس نشاط ثقافي قسم التربوي صافي ديس قسم تحضيري وخياطه غير نشاط رياضي والترفيهي نشاط رياضي غير الكينغ فو صافي رياضة دفاعية قتالية حلا بزايد سي قلا صافي مدة 20 سنة دراب غري نسرقد سيس بطلة ديال كينغ فو مروة طورش حاز تحصلت على المرتبة الأولى وطنيا. الكينغ فو. ايوا من مو سكواس؟ نعم متى سكواس؟ اي صافي يناط. يناط يناط اي مرينا انت عن طريق الانتقاء، عملت انتقاء الجزائر تري la Suisse تري سويسرا. إمرا غير الامكانيات مثلا الامكانيات صافي تسرين ولاش خلاص. مرا غير النشاط الرياضي الترفيهي غير ال baby-foot، غير البيار، غير التنس، غير الكلمات المتقاطعه، تسمى هي النشاط الترفيهي الشباب انت في الصافي. يعني تكسنت فول وتجانت الغروز وتروح هادشي ممكن غير بريز هي. لا انا السنة غير تيغاسنا لايروبيك الرياضة النسوية، خاصة السنة اللي انا بعثه عند طبيب تحيي مدام شومه يمينه بعثه عند غرس مرض السكر. صافي جانب صحي وعلمي وطبي صافي تقنا وكل يخيار صافي. مش قوم يمينة التلي تنمهالت يعني المديرة الحاج تمتايي وش سميت النشاطات تيمقرنين قلنت موغانت اني وزريش الوعران الخدمة تمتاي. شني بصفة طبيعة العمل نغشني قطاع الشباب والرياضة صافي قطاع حيوي. الشباب والرياضة صافي سن قطاعات. نش تكوينينو نتكون ذي الخروبه نش اطار هذه الشباب والرياضة تخرج سن المعهد العالي لاطارات الشباب والرياضة الخروبه. صافي شي تكوينو كيغ 3 سنين تكوين. انا ذي الجي صافي نشني التكوين نقرا راح نسدي الميدان نسني عملية اسقاط الميدان. ال bagage نغ ضرب ال bagage صح يخدم التكوين من الميدان. الميدان حتى في سقط العراقيل تواجه العراقيل بصح اراده الانسان شخصية الانسان زايد التكوين النس وليس عملية اسقاط التحدي الارادة نسمع نبقيتش الامور هذه فيما normal تسمى قضية التسيير والتساير. زرا ممكن الحاج تقلنا التاف من اخروس قلنا وني بد قود من لاباس انت طبيعة المنطقة ذي نشني نزرع غير النار في الخصوص هنا الدليل يي الخالات وتجنش لاباس هذا رقنت تلقى يعني الرياضة اسم الطوف زرن ديس الحاج قلن وتملقنش خلاص الطوف الرياضة زرن الحوايج قلن لازم شني غير فهمي غاك شني غير المنطقة نغ محافظة باش انا كي تجيش العيال الناس كي نقارن شنو العيال الناس تشاويث ملي غادي يلي ملي غادي تمطوط الناس يحب لك الاولى الثقة تجند فلانتش تسمى الثقة. لو كان جا كان يوسع مثلا المدير ذو مني بغض النظر ظروف اخرى تجاش هذا السمزارو الايروبيك ايروبيك تاع الرياضة النسوية عدل صافي لا طايم حسبت la danse. مع الوقت ريند المرض هاي السكر السمنة ولا الرشاقه مطلوبه عاد الطبيب بعث لي مرض تسمى مريض انت لازم ال sport الكوليسترول الضغط السمنة السكر تسمى هي كل امراض تجي على هذيك ال sport. يعني ذي محتم ولا ذي محتم في اللاس ذي محتم تسمى ولا كيشغل اجباري من باب علاجي وقائي علاجي. ليش مثلا لا غير السكر ذكيور سوي خد بصح السلسل خد كاع التسخينات ومن بعد l'exercice ومن بعد l'exercice au sol ومن بعد نرني غير les machines غير les machines غير ال matériel. تخيل عبد الرحمن هو 8 كيلو ذكيور لا تقلى سورين ولا عاود تقلي comprimé. يعني وين توصلنا في الشهر تسمى ذكيور برك بان يخذ العبد يحق نتائج مبهرة صافي حلا خيار. لان نقوم انني يمينه هو غير يسوي النص هو غير ما تلحش قلب تخص الطول غير يعني التنمهالت مشان نقار ارني قال المدير المديرة ثوض غير الحوايج هي هو نقوم انني هذاوي لاباس موضعنا. اي موضعنا ما ارني شني بلا الرياضة صافي نكسد يقيارين نيشمور سي التهميش نرد مع صنفرع الطبخ وحلويات زيكي سنة نطبخ عادي ما ولاش غرسنش مثلا تقنيات الطبخ les gâteaux زيكا مثلا تحرد خذ العيده مع les gâteaux المرق المرق دايا المرق البطاطا نيغ البطاطا المقارونه نيغ هذا محيوك شخشوخ شنو مرا الله يبارك ندير في التقيه صافي سواء اطباق عصرية نيغ اطباق تقليدية صافي des astuces les astuces ما قلت les cuisines تسمى تفهم الطوف en confiance زيك انت نخمم حتى نطبخ. ايوا زيد ياخذ العيد يقرب رمضان تما رمضان العيد وكل شيء وانا نتخمم ثاني les gâteaux ما نتخممش صافي مادام التكوين متكونات متاطرات تما نرفد التقنيات امرا علينا نصغ السلعة وانا الوصفة نطبق هنا على ثقة تامة طول. يعني مكان نيد الماكل تاعي خصوصي الكاطوات نيد الكاطوات نزيك الا نخدميه الكاطوات اللقاء وزراش ما طالب بالنيغ الحاج تقلن يوذان متى خصنا ذا المذن كثر الخالة إمران شني غنغ الأطباق التقليدية غنغ من العيش الخليع غنغ شني غنغ الطبق الأصلي نغ ما تغنغ غنغ بربوش فغي شني هو d'origine نغ المنطقة نغ سواء الخليع نغ العيش الخليع غنغ محشوك غنغ شخشوخ ميداي غنغ بزاني مر مزا سقني وزاني مر مزا غنغ غروم غنغ خصها شني la base الطبيخ ديال الأساسيات القاعدة نطبخ ومن بعد شني مرة التقليدي نتحافظ فلاس تسمى فلاس البحث نري فلاس مثلا لمسة خاصة ايوا الإبداع الإنسان إمران العصري العصري ديما نبحث نتبع الجديد كل سكواز الجديد غير ماشي تسمى نرز روتين تجي سكواز هي 6 7 انواع les gâteaux العام الجاي تعاود خش نعاود الجديد نتبع الجديد ديما نبحث تا cuisine امطوف تا cuisine امطوف ماخذ تا cuisine غير ما كان لا اي لازم هاكو cuisine طبخ وحلويات مهما كاين تما ال grade مهما قرا مهما تكون حتى ينص ان شاء الله يعني وري وين شاهيش تلي تقرا واللي تقرا في الكاطوات وليش لا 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 كونش هذه هذه تشلحاش لا لا حتى جانب الموهبة جانب الموهبة امرا الا الموهبة امرا مثلا شي نتكونوا كجميع الامتحان كلش السرايد النوعين الجهد النس يقيم فوس امرا حد فوس نسيز حد فوس نسقلي حدا ما حدا ما تبقى نفسيا نفسيا مطوف déjà شنو احسن طباخ في العالم دار كازي خاطر مطوف مثلا اخي المهنة المطوف امرا تبقى لي فاس امرا نفس الوصفة كل حد كل حد طبيخ نسق حد يزيد قليه ما قليه ما المهم ماشي ضروري يقلن تكون دي ال domaine يعني اقبال اقبال هي يقلن تكون نزيك يعني السلماذن هنا يعني السلماذن ماني شنو غنغني السلماذ تا بخ نتسكوا الريس حي غير معلمتين ودليله حركات زاهيه بهدي زاهيه بهدي تخلط الطور كاتريا قال ابهرت الفراعنة خلط مصر شرم الشيخ وين 3 ميداليات ذهبية الاستاذات شنو دي مؤطرات نتا وين تسكوا الريس ودا سلم دين توسقرني قيارنا وصنعت مبادئ القواعد الاساسية سواء الطبخ نظ الحلويات الحق حق النتائج حنا الميدان انا منهم انا بعد نسيسن صافي بعدا تكون رفضه نجزيك cuisine اللي تحبي اختار صافي زاد العبد يتكون لي انا شوفي ما نسبيا ميرا حوايج باش هذه اللي انت مسا يمينه باش هذه اللي انت ذهيشت من القاعة وهذه اللي انت الحوايج كل خداميه قلنا مخالفنت سودنون عرمن وزرق يتولق لي غير كنقرا القفاز نون مهال ني مضبر وغير ضين نغ ما مشي نغ زورة كود هوسيد هو فين النشاطات هي اللي انت اها مشى سكايو شي مقاول شي غير المؤسسة تقديم دار الشباب اللي هذيك فيلاج الذي اسم البلدية يوقع الهدم تنزلت عليها البلدية ولا تكوين المهني اسقاس المؤسسة سلمخت يشاهد المقاوله من لا لا هي الباب لا البيبان لا الكرياج لا الباروداجات لا والو تسمى نديمارا كلشي في خامتها جديد. ايوا فهمت ديمارا خيرني يعني النشاطات شما انت خير انا نخير بحكم طبيعة المنطقة ما تخصن الخالات طلبنا السنة المنطقة هذه نخصن الخياطة الاساسية الخياط خصن الحفاف الحفاف خصن الكاطو الطبخ حلويات رياضة المرا رياضة غسل الاقبال تزرد تسمى عكس النظرية وين زيك باللي النظرة ديال نزيك. يعني هي الحوايج قلنا السرقن تقلي في سدنا نغ السرقن تقلي الخالات نغ باش هذا لمذنت الحوايج قلنا زيك ممكن زرنهنت وتقوى منش هنتعوضن مسح السيك المديرة طمطوث الخالات هي زمرنت هذا داسنت ولا فنت الراحة سنت ذي القاعة المتعددة النشاطات يتفن الراحة نسني شنو سمان تقاسنا البرنامج ما مشي وتعيبنش بعد قال لنا تيساعد السبت ويساعد شي الحد الاثنين ثلاثة الى اربعة مثلا مرضي الاسبوع نسراه قيار سي التهميش انت انا التهميش صافي ذوك دراري قياري نغ تقريبا غير سنقيت شمال الاقصاء تسمى تعانى بصح سي هاد درينا ما تنفاس نتعبر في منس نتاوين الميتيات صافي حاجة الحلا. لا هنا زدات هنا عيشه درنوني هنا كتي قلنا رقنت تسيه السداويين رقنت تسي الجامعات تسنت تخصين تكن انت تكون تخصن تدرسنت الحاج تلي الحاج تقفو سنت الا ممكن هذا فنتي الخدمة خيرك القراية في السداوي هي الميتي الحرفة ماشي الجامعات اني شرطيش امية ني غوث قريش ني شني غير غير بيبان غير هي بيبان ذي فرع الحلويات سن بيبان تضبيبان ما شاء الله هاد ريس تبقي تنسى تجي تدعم روحها تما يدس الدروس تاوي ما تخص وبالفعل. وخدمي كرا الجمعيات مسيامينه شي نتنسق غير نغا جمعية رعاية الطفولة غير نغا هي راه جميلة نتنسق هي راه الجمعية هي ذوك الريس نتنسق هي راه الجمعية ذي باث صافي شني ما نخدمش وحدنا يشتفوا سويت صفاق وحس يشتلعب ذيك وحس كتقيتش صافي شنو غير عامل تنسيقي تكتيلين ممكن خدمتك لا نخدم تيكار الجمعيات شنو غير نشاطات عرمنا مثلا مسابقات، كاين مسابقة ديال الاطباق تقليدية مثلا مع عيد المراة، تري شراكة، تري الخمس التوأمه، تري تبادل، تري المعارض، ديما تييت، تري احياء مناسبات، تري نشاط مناسباتي، تري نشاط موسمي، تري نشاط الدايم ديما يلا، تري نشاط صيفي الى نشاط شهر رمضان. هي الانشطة نختفن حسب الرزنامه المؤسسة غنور رزنامه الانشطة السنوية كامل شي نتبع الرزنامه ذين. شنو تخيرنا الجمعيات قلنا تخدم ميس نتاع على حساب المناسبة مشات النيل النيض الجمعيات من هنا قلنا تطلبن القاعة المتعددة النشاط. ساعات تلاغان طبل مثلا المعارض نتعاون تنساقي نرفاس الاطباق نرفاس المعارض ندورا جميلة مثلا هي ينار جميلة تيقش ينار وحس هي قال الجمعية ذا نشان من بينهم شني بعد نعاون نرفاس زربا يحبري والفراشات نرفاس اروض نعلق نرفاس الاطباق نعاونت من ناحية الجهد صافي نعاونت كل شيء. يعني الجمعية مشى هني على حساب متى تطلب انت متى على حساب طبيعة النشاط. ساعة طبيعة متطلبات الجمعية ساعة طبيعة نشاط النق نشني متى نخص بعد نشني ساعة طبيعة نشاط مديرية الشباب الرياضة تكون مراسله احيوا النشاط نتبع المراسله وننفذ الاوامر تسمى تختلف ساعة ما ساعة ما. هذا النظر اسمايا للشباب والرياضة جانا سير الرياضة انه تلاي فوغير فوغير ايه فوغير الشباب وزريغ تسند غير التكوينه قدماونا يمخالف نقلان هو تلاي في اللسن الكل تسند غير الشباب قبل من غير الشباب برك قبل ما كذا مقران نقلان ممكن الا الوقت سي الوقات يخص الحاجة ديالني بصح الامكانيات ديال الوقت ديالني وليش سوا كفاق يوفا القاعدة المتعددة النشاطات يخص ديال بصح كما اللي عندها ديال العمر عندها ديال غير 60 سنة ما غير 60 سنة غير 60 كل الشباب غير وين كذا الشباب محو الامية ما قران محو الامية غير الربعينات الخمسينات مثلا تخص تقرا الخياط الفاق تخص الخياط غير غير نقرا محو الامية ما شاء الله. سقراي مهتين ماني لا انا غير تابعين مكتب جمعية محو الامية اقرا غير فروع. ايوا خلاص ما الفروع. ايوا زعما حتى الحاجة اللي نطلب انت مليح سدنان ذي يعني التلي فلاس والتار لاباس. الخياط تحب الخياط التفصيل غير كي تسمى قيال تحب les travaux manuels تحب الاشغال اليدوية. اللي تلاقي في الاطباق في الماكل تنزيك الماكل تنلوقا سكوا تلاقي في قناين في الخياط لكن التهذيس اروض نزيك ذو اروض نلوقا. لا نزيك مرا زيك لا شان الفيشي لا مرا اللوقا ذي نظوف لا سقلام ثيت لا الملحفاث لا نزيك جبيبين مثلا مثلا لا نجبي زيك لا جبي في قرناس جبي في مثلا صباح عندني صباح الخير لا جبي في زيك عمي بالقاسم لا البرطفايه لا جبي في قرناس شعر زلاميت لا جبي في قرناس الراي لا جبي في نصدف لا جبي في ريد زدام ديال القثيرين ريد جبي في الكوفريت إما الكمامة تاي قرناس ياقيت القماش نس قرناس بن زهيره. ايوا الكمامة بن زهيره زي هو قرد بن زهيره حدا الا متا الكوفريت ما ماشي الكوفريت يتشابه هذه الكوفريت تاش شغل اوليوي اللي يمكن مشى ما شغل اوليوي. كوفريت هاك كوفريت اسمها لقيتش اريورا ما يمكن مش مشقيتش ما هي ضروري نغتشني نشاوي نزيك التجديد جديد نياي. هذيك هي تجبيب نزيك تمقل مثلا الجهاز 30 نزيك وزيك الجهاز نزيك وتشري فارزين زي هذيك ناشطني وتعلق بحال الحاسي شي تغشي وتعلق الجهاز. مازال الا وقيلا كما قريت فاريز الا واس 8 دراك نعث نمسحي خلاص طريقة نزيك العادات نغزيك يمكن نقارش نشاوي السباير السباير نغزيك ما يروح كلشي زيك مثلا الا الشمين الا ني صغار الا يغض وتي مثلا البطاطا ذي تقزيك دقيغ خياتنا دقيغ هي امانو يدي اغي ذيك الشول فهمي ذاي البطاطا ذي الشميني اغروم الركون نعم كيستقر يمكن واقلا تقنت اغروم اغروم الصغار هذا الفان ذين شنو خضار خضار هي شنو غير اغروم ديك الصغار ثاني وهذه حوش هذه تحت الصغار هذه قيمي غدي تمرتي البطاطا ذي نزلت تسرج اديك سنة خير الكراتا النميره زيك تسمى علاش المواد الحافظة زيك كلشي طبيعي انت قاري كلشي طبيعي زيك الحوايج قلنا الراكن تدسي القاعة متعددة النشاطات قلنا نشم تنمهل تنس ذا المدير نس ما فهم التفشه ديال السواقة السيدة ديتيني الخدمة نشلحاف نزيك الخدمة سميلا لاباس يسمون لوقا من الا الحوايج نتفشى وخصنا نيسغ نتفشى ما خدمني ما نسمي ما كان الامكانيات المادية باش نخرج درجه التسوق تسبقوا خلصش حتى امكانيات الظروف العبد تسمى خيط راجل في مصر تروحي مانس ونخرج الدرجة مثلا الاكتفاء التسوق التسوق تيش تلمذ تتعلم الحرف سي الحرفات وتخدمي كيما نصبرك يخدمي مانس خلاص خاطر تخدم لاني قلنا خصنا كنا هنا ممكن درت في السوق ديال هذه خصها ديال المذاك ديال هذه خصها السن مشات واخذه مي راه غير الظروف ما واحد الظروف نسيت حتى في مسيم تاع مغبون تزابر قدرها تما نقدر نجبي فين هاد الكريس ممكن غرس شي الامكانيات المادية ممكن تما تحتاج كلش الدعم المادي حتى الدعم المعنوي الدعم النفسي مالاش وهاد تيمولا وهاد دعم الوزير السلعتين ما سما الظروف لا يعني في الدين في المؤسسة في المؤسسة يعني شنو المفروض وده السرق شال الحوايج مادام الامكانيات لا لان يقلن المؤطرين الا كل شيء هي ودنا التكوين المهني التكوين المهني قلنا الطبيعة الاساسية تيد شنو مجرد الفروع نرزمين على اساس تسمى قيارين قلنا وغرسنش مثلا مراكز التكوين المهني إمرا معيشة ضروني الدورة رزم فرع منتدب وتسير مدينة فرع منتدب التكوين المهني تشاس الفرع نشني زعما ما غير نخش مركز التكوين المهني ديك الشمولي مرا الحمد لله يتفت زميل اللي هي احمد بن بيه يعطيه الصحة وحنشيت نستقي ديما زيك انت ود الفروع سكوا الريس ونرسم فرع منتدبه زين تتعب بصح ما الحمد لله غير مركز التكوين المهني والتمهين انت ليش التنسيق جاراو انت التنسيق علاش شت مخام تقريبا شت مخام ما تكون ما انت الشباب الرياضة تقريبا شي نخدم شت نساق العمل الجماعي هو تسمى العمل الجماعي تنجح ديما بصح العمل الفردي تنجحش بصح بصح يعني العمل التنسيقي انت بريدي الا يوما كما الا تبان يعني الخدمة ما تنهبان بصح هذا اللي واش محتاج ممكن ديال الخدمة هيشت وهزمرد ان قوم فلاس يلزم تبدل كاع تروح عام الدورة عرضان عيشه الروح ام الدورة جينا شنو النار كقطاع الشباب الرياضي مش كبلديه اشموش نروح دي جياس الى غا نروح نيا النار نيا ديك الشيء دا المسريت الطبيعة ديك الشيء دا باثن الربح دا شهرين ولا الا غينا جمعية اصدقاء باتنا ايوا جمعية تحت اشراف تسمى هنا غنغد عن طريق نعيمه دلول ايوا كثر خيرها نروح لا غنروح نروح تاسليث ايوا نياها سليث يسلي عرس تقليدي حنان يا البنادر les groupes كلشي الربح دا خاطر يدي النهار يدي قدين ها ها عرس تقليدي تنمرت يعطيك الصحة الحوايج النوم سميتها يمسن يعني كل سكواس كل سكواس ايه خدم الجمعية خدم مديرية وي كهني مديرية الشباب والرياضة الكل بصح سكواسه ممكن غير الطابع ذا اسكواسه هي ناس طابع خاص زيك مثلا ينار شني اسكواسه ولا مدفوع الاجر صافي خلاص رسمي لا ثاين شي نخص نخص الحاجة قلنا الثقافة ولا تنراح تنشني ديما تقريبا الثقافة ايه صافي الانشطة شنو ديما مرات يقول مثلا 16 افريل هي مناسبة تسمى يوم العلم رنا عيد المراة ومن بعد يقول عيد الطفولة 1 جوان ومن بعد يقول 5 جويي عيد الاستقلال والشباب ومن بعد يقول 20 اوت مؤتمر الصومام ومن بعد الدخول الموسمي ما بلا برنامج شهر رمضان البرنامج الصيفي ومن بعد هذه المرويات واش نغرقش ال congé نراح شنو تعوشرش المعلم تعوشرش نخدم نخدم مخيمات نخدم الرحلات جانب سياحي ترفيهي ترويحي ترويجي كل شيء ومن بعد دخل الموسم الاجتماعي الدخول المدرسي بعد نعاود البرنامج جديد البرنامج النشاط الدائم داخل المؤسسة تروح مش غير المؤسسات يعني سكوه ثلاث في الدخول المدرسي تروح غير المؤسسات ممكن تصنع في النشاط النشاطات الا نخدمين القاعة المتعددة النشاطات النون يشمل شنو تروح مؤسسة التربوية ما تروحش مؤسسة التربوية صافي تكون les groupes مثلا مجموعة صوتية مسرح الاخر وكل شيء الى اخره بصح شنو تبادل توأمه بين مؤسسة ومؤسسة شبانيه مثلا نهوريس نروح تكوت نروح بصبح بوحمار نرسم الطوب نديرو تبادل هما يجيو ثاني تسمى كنا تاسنت شنو التبادل يعني تروح مش غير تغيمام ديما ديال القطاع النون نقول شنو نقول شوف محلي نقول ولائي نقول وطني شنو إيري ظني يا عيد المرأة هي راه المعالي وزير الشباب والرياضة شخصيا السيدة ناديه بالمغسوله اللي سيدي فرج على الهواء الطلق شي الاقامة ما نروح نسالي السويدانيه نقيم 3 ايام اللي سيدي فرج ما شاء الله اللي نروح تيزي وزو تيزي وزو نيه ينار ينار تيزي وزو ثاني نقيم 3 ايام ايش نقول علاش المشكل يعني شنو انت شنو تغيما شنو نقول ولائي جديد يعني ولائي وطني انا مدير الشباب الرياضة خصيت مثل مدير الشباب الرياضي ديال غادي جياس السينيا من التوير l'ordre de mission برنامج منا وجد روحي وانه يروى تمثل. يعني تيلي ماني تروحي شم بعد المديرة مسح شما قلنا تروحي اني تخير ضيشت تروحي كممثله اسمها رئيسة وفد مثلا وهذا مشاركين ديالو les pages وهذا بغي النشاط تسمى مشاركين يعني تروحي رئيسة وفد اما نكورزي صافي. ثنميرث تيكلتيس قد درس غادي نيغوسي غد غرينو غيسن وفي غش مديني يعني يمينك انت حافظ في العوايد في قديمين قلنا انت موغانت ذق النارايا تحافظ في العوايد كل اللي تقنها الجدود النقصان واش ذوال يعني نشني الدورة مثلا نرفض الاطباق ما شاء الله كي نخدم يرشمن يرشمن لاني يرشمني من لاني يرشمن الذوانهن نخدم سكر شمالي وتخدم المخلطه السرير المخلطه شوف طبقه السرير طبق وين صافي مالح وين تحلية حلو يزيد اما نيا شخشوخ نتريد نيا محشوش نيا الغراء وضفيس نقار وضفيست نيا رخصاص نيا زيراوي نيا تيايت وكل امري نيا قني نزعي في تنزيك نسعف تقنت العوامات تقن سير نتحلاوين كل شيء تزعفي تنزيش اما نسع صافي نتقريس زيك نقرا تزعفي الفرح موكا زيك traditionnel صافي تديني تقلي سير ماشي ها تزعفي وزدا ما تيمو ثلث تشار نسير وغادي نقيتش نحلاوين الكاطو زيك رزفنت يا ترزاف زيك traditionnel la pâtisserie نزيك ايوا هي واتو هي تون يرذن يرشمن يرذن ها يرذن وضمينش ضمينش ايوا غادي حلاوين قرناس هي وضمينش غادي فلاس كل شيء كاطو حلاوين كل شيء صافي اطباق شنو غير الاطباق ني النار خاص ني النار هجر اطباقين خارجين النار شنو عر من غير نغ صافي الطبخ النغوة مجال واسع خاص الطبخ الشرقي الاوراسي الشاويين ثاني تختلف المنطقة غير المنطقة كل واحد مشي يطبخ كل واحد السباير العادة تنسم هي كنا سقسي جميلة ذوك نعم يمينه ذوك خام نشتي دافيرو تشي دافيرو احسن ما تحبي غير دار واش تحبي الطبيخ زيك غريف وسط الطبيخ يرني هادشي غيخبر راسي اخي انا كشني تكون نشاكو زين سي اللي تحبي تشتق تقليدي عصري ماني توعي كاطو حلويات صافي زيك تشوف غا كوزين السنة السادسة سعدي سيزيام شتا مقرا نيسما تا مزوت نيسما السعلمه يما تعلم اللي غابر بوش تقرا غرام تقرا خصاص تقرا مثلا تقرا شخشوخ شنو نفع كلش نخدم كلشي غاد قريق اضرب حواس ني غتعشي هي اما هذه السيام ايه تطنطس شويت نصح تسمى قناص الازمة تريد الهمه تسمى لو كان اني اما اما نتفشي ما اما روح او تسهيو النميره هكذا تنجم شلي غزيك بري غاسير اما هي تلقى غير زوان نزط لا يما زي غير معاز نسرح هذا تزيغ يمينة اي طرف شاوب رياضة تزيغ هي معاز الناس لا يشتزيغ ما لا يشتزيغ تسمى علم الطرق فهمي ذاي نسرويل بريها سيرت كلشي نستروي لا غير تكسد الدهان صافي polyvalente حنا تعددت كل شيء الحاجة الا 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 قد تلي غير يلزم هذه التلي الله يعطيك الصحة فنقرو مت تحية بلا تحية غير ايه قرا صافي الاطباق تشغلي هي ثاني الفن الفن ثاني غير بلا العوايده الفن تغني يا مينا ذيك ذيك تاع عدان ذيك الحال ذي البلاطويه كارن جميلة سا جميلة نبضات في اللام معليش ان شاء الله نجيش واحد ان شاء الله ديما نيلي جميع ونيلي التومات وني فوس كفوس ديما نخدم سولاون غا اذني صفان يقرا الصفات تولاون الدهوان المطورات ذي علاون صح الفلاون كان ذي علاون ذي علاون تنمر غير ما ذي علاون اولا نقر